مصطفى لطفي المنفلوطي، ذلك الأديب المبدع الذي تميزت كتاباته بالرقي والعبارات المنمقة والعاطفة الصادقة وروعة البيان وعمق التعبير، متفردا عن غيره من الأدباء بأجود العبارات وأكثرها سلاسة وأسرعها وصولا للقلوب، خاصة وأنه وهب قلمه من أجل قضايا المجتمع والدفاع عن قيم الشعب المصري وأخلاقياته. فقد نالت المرأة حيزا كبيرا من كتاباته، لا سيما وأنها كانت إحدى القضايا الحساسة التي اهتم بها العديد من معاصريه من المفكرين والأدباء، وممن يطلق عليهم دعاة تحرير المرأة. حكايتنا اليوم من كتاب العبرات، وهي حكاية من نسج خيال الكاتب تناول فيها المنفلوطي قضية هامة شغلت المجتمع المصري في ذلك الوقت، وانقسم حولها المفكرون ما بين مؤيد ومعارض، ألا وهي قضية الانفتاح على المجتمع الغربي ودعوات تحرير المرأة التي انتشرت في القرن الماضي. ليهب المنفلوطي مدافعا عن وجهة نظره في هذا الشأن من خلال قصة بالغة ومؤثرة سلطت الضوء على القضية، وهي قصة الحجاب. تلك القصة التي بدأت بآمال غريبة وانتهت نهاية مأساوية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. تبدأ قصتنا بذلك الشاب الذي ذهب إلى أوروبا وظل بها عدة سنين، شاب بسيط متشبع بالعادات والتقاليد المصرية الأصيلة، ليعود في النهاية إلى الوطن بقلب غير الذي جاء به، قلب ناقم ساخط على الأرض وساكنيها والسماء وخالقها. ذهب وما على وجه الأرض أحب إليه من دينه ووطنه، وعاد وما على وجهها أصغر من عينيه منهما، بعد أن امتلأ رأسه وتشبع قلبه بالأفكار الغربية المخالفة لأحكام ديننا وعاداتنا وتقاليدنا. شأنه في ذلك شأن الكثير من الفتيان الذين يذهبون إلى أوروبا للدراسة فينبهرون بالثقافة الغربية ويفتنون بها، ناسين معها قيم مجتمعهم وما نشأوا عليه. ولم يتخلى المنفلوطي عن صديقه، وحاول رده إلى الطريق الصواب دون جدوى، حتى كان ذلك اليوم الذي كان آخر عهده به، عندما ذهب إلى صديقه فوجده مهموما مكتئبا، فسأله المنفلوطي عما أهمه، فإذا بذلك الصديق يشكو إليه زوجته التي تقف كالصخرة العاتية في طريق أحلامه وآماله. تملكت الحيرة المنفلوطي، أي أحلام وأي آمال تلك التي يعنيها صديقه؟ نقل المنفلوطي سؤاله الحائر إلى صديقه الذي فاجأه بقوله: ليس لي في الحياة إلا أمل واحد، وهو أن أغمض عيني ثم أفتحهما فلا أرى برقعا على وجه امرأة في هذا البلد. وتابع الصديق قائلا: إن كثير من الناس يرون في الحجاب رأيي ويتمنون ما أتمنى فعله، ولا يحول بينهم وبين نزعه عن وجه نسائهم وإبرازهن إلى الرجال يجالسنهم كما يجلس بعضهن إلى بعض إلا العجز والضعف والهيبة التي تمتلك نفس الرجل الشرقي كلما حاول الإقدام على أمر جديد. فرأيت أن أكون أول هادم لهذا البناء القديم الذي وقف سدا دون سعادة الأمة وارتقائها دهرا طويلا، وأن يتم على يدي ما لم يتم على يد أحد غيري من دعاة الحرية. فعرضت الأمر على زوجتي فاستنكرت الأمر ورفضته، وزعمت أنها إن برزت إلى الرجال فإنها لا تستطيع أن تبرز إلى النساء بعد ذلك حياء منهن وخجلا. لكن أنا أقول أن ما يمنعها ليس الخجل ولا الحياء، ولكنه الموت والجمود والذل الذي ضربه الله على هؤلاء النسوة في هذا البلد، أن يعشن في قبور مظلمة في حياتهن ثم يأتيهن الموت فينتقلن من مقبرة الدنيا إلى مقبرة الآخرة. صدم المنفلوطي كثيرا من كلام صديقه، وحاول محاورته بالدين تارة وبالمنطق تارة أخرى دون جدوى، حتى قال له: لقد عشت في أوروبا فترة طويلة، ألم تطمع في أعراض نساء غيرك؟ ألا تخشى على عرضك من أن يطمع فيه الناس؟ فأجابه الصديق: إن المرأة الشريفة تستطيع أن تعيش بين الرجال من شرفها وعفتها في حصن حصين لا تمتد إليه المطامع. فرد عليه المنفلوطي: تلك هي الخدعة التي يخدعكم بها الشيطان أيها الضعفاء، فالشرف كلمة لا وجود لها إلا في قواميس اللغة ومعاجمها، فإن أردنا أن نفتش عنها في قلوب الناس وأفئدتهم قلما نجدها،
والنفس الإنسانية كالماء الراكد لا يزال صافيا رائقا حتى يسقط فيه حجر، فإذا هو مستنقع كدر. وهنا سأله صديقه مستنكرا: أتنكر وجود العفة بين الناس؟ فأجابه المنفلوطي: لا أنكرها، لكنها موجودة بين الضعفاء وغير موجودة عند الرجل القادر والمرأة الحاذقة. فتخيل لو سقط الحجاب بينهما، ما الذي سيحدث؟ على من تريدون أن تظهر نساؤكم لرجالكم؟ هل على المتعلم الذي يقول إن نساء البلد جميعا نسائي؟ أم على الطالب الذي يملأ محفظته بصور عشيقاته؟ أم على الرعاع وكثير منهم يدخل البيوت كخادم ذليل ثم يخرج صهرا كريما؟ وتابع المنفلوطي كلامه: لماذا تشغلون أنفسكم بأمر المرأة وحجابها وسفورها وحريتها وأسرها، كأنما قد قمتم بكل واجب للأمة عليكم، فلم يبق إلا تلك القضية؟ هذبوا رجالكم قبل أن تهذبوا نساءكم، فإن عجزتم عن الرجال لأنتم عن النساء أعجز. اتركوا هذا الباب مغلقا، فإنكم إن فتحتموه فتحتم على أنفسكم ويلا عظيما. أنتم تخاطرون بالمرأة في معركة خاسرة. اتركوا المرأة وشأنها، فهي لم تشكو إليكم ظلما ولا تقدمت إليكم في أن تحلوا قيدها وتطلقوها من أسرها. إنها لا تشكو إلا فضولكم وإسفافكم ومضايقتكم لها ووقوفكم في وجهها حيث صارت وأينما حلت، حتى ضاقت بها الحياة فلم تجد لها سبيلا إلا أن تسجن نفسها بنفسها في بيتها فرارا من فضولكم. فوا عجبا لكم تسجنونها بأيديكم ثم تقفون على باب سجنها تبكونها وتندبون شقاءها. إنكم لا ترثون لها بل ترثون لأنفسكم، ولا تبكون عليها بل على أيام قضيتموها في ديار يسيل وجوها تبرجا وسفورا ويمتلئ خلاعة واستهتارا، وتودون أن تروا هنا نفس الحياة التي رأيتموها هناك. إنكم تريدون أن تتسلل العفة من حياتكم. لقد عاشت المرأة في بيتها هادئة مطمئنة في بيتها، راضية عن نفسها وعن حياتها، ترى السعادة في وقفة تقفها بين يدي ربها، وترى الشرف في خضوعها لأبيها وطاعة لزوجها، فتحب زوجها لأنه زوجها كما تحب ولدها لأنه ولدها، وترى أن الزواج أساس الحب. لكنكم علمتموها أن تزدري أباها وأن تتمرد على زوجها، وقلتم لها أن تختار زوجها بنفسها، فاختارت لنفسها أسوأ مما اختار لها أهلها. قلتم لها أن الحب أساس الزواج، فأصبحت تطلب في كل يوم زوجا جديدا، وقلتم لها لابد وأن تتعلم تربية ولدها والقيام على شؤون بيتها، فتعلمت كل شيء إلا تربية ولدها والقيام على شؤون بيتها. وبذلك انتشرت الريبة في نفوس الأمة جميعا، وأصبحت البيوت كالأديرة، الرجال مترهبين والنساء عانسات. رأيتم العلماء في أوروبا يشتغلون بكماليات العلوم بين قد فرغت من ضرورياتها، فاشتغلتم به مثلهم في أمة معظمهم لا يعرفون حروف الهجاء. ورأيتم الفلاسفة فيها ينشرون فلسفة الكفر بين شعوب ملحدة لها من عقولها وآدابها ما يغنيها عن إيمانها، فاشتغلتم بنشرها بين أمة ضعيفة ساذجة لا يغنيها عن إيمانها شيء. ورأيتم الرجل الأوروبي حرا مطلقا لكنه يعرف حدود الحرية، لكن رجالكم ضعفاء الإرادة والعزيمة فتزل أقدامهم. ورأيتم الرجل الأوروبي يستطيع أن يرى زوجته تصاحب من تشاء، فرأيتم أن الرجل الشرقي الغيور يجب أن يكون مثله. ورأيتم المرأة الأوروبية الجريئة مع الرجال تحتفظ بنفسها وكرامتها، فأردتم من المرأة الضعيفة الساذجة أن تبرز للرجال مثلها. ثم تم المنفلوطي كلامه متضرعا: إني أتضرع إليكم باسم الشرف الوطني والحرمة الدينية أن تتركوا النساء مطمئنات في بيوتهن. لكن كل هذا الكلام لم يلقى لدى صديقه سوى السخرية والاستهزاء، فقرر المنفلوطي مقاطعة صديقه ذاك، لتستمر تلك المقاطعة 3 سنوات كاملة، حتى جاء اليوم الذي تحققت فيه مخاوف المنفلوطي ووقع ما كان يخشاه. علم المنفلوطي أن صديقه قد هتك الستر في منزله بين نسائه ورجاله، فقاطعه لمدة 3 سنوات كاملة، حتى جاء اليوم الذي رآه فيه خارجا من منزله وهو في حالة ذهول بصحبة أحد جنود الشرطة. فشعر المنفلوطي بقلق وتقدم من صديقه يسأله عن السبب، فأخبره الصديق بأنه لا يعلم سبب استدعاء الشرطة له في هذا الوقت من الليل، وأنه يخشى أن يكون مكروه قد أصاب زوجته،
فهي لم تعد حتى الآن، وطلب ذلك الصديق من المنفلوطي أن يأتي معه إلى المخفر لعله يحتاج إلى مساعدته. لم يتردد المنفلوطي في تلبية طلب صديقه، فذهب معه إلى مخفر الشرطة ليقابلهم المأمور ويدني الشاب منه قائلا: يؤسفني أن أخبرك يا سيدي أننا وجدنا رجلا وامرأة في وضع مريب، وأن المرأة تدعي أنها تربطها صلة ما بك، لذلك استدعيناك. ودخلت المرأة ليتفاجأ الشاب بزوجته، وإذا الرجل أحد أصدقائه، فصرخ صرخة مدوية ثم سقط في مكانه مغشيا عليه. نقل المنفلوطي صديقه إلى منزله واستدعى له الطبيب الذي قرر أن الشاب لديه حمى دماغية شديدة، فظل المنفلوطي ساهرا بجوار صديقه يداويه حتى دنا الصبح، فأفاق الشاب وأخذ يبكي ندما وهو يسأل عن زوجته، فأخبره المنفلوطي أنها عادت إلى منزل أبيها، فقال الشاب باكيا: ورحمتاه لها ولأبيها ولجميع قومها، فقد كانوا قبل أن يتصلوا بي شرفاء أمجادا، فألبستهم منذ عرفوني ثوبا من العار لا تمحوه الأيام. لقد كنت أقسمت لأبيها يوم تزوجتها أن أصون عرضها صيانتي لحياتي، وأن أمنعها مما أمنع منه نفسي، فحنثت في يميني، فهل يغفر لي ذنبي فيغفر لي الله بغفرانه. إنها قتلتني، ولكنني أنا الذي وضعت في يدها الخنجر الذي أغمدته في صدري، فلا يسألها أحد عن ذنبي. البيت بيتي، والزوج زوجتي، والصديق صديقي، وأنا فتحت باب بيتي لصديقي إلى زوجتي، فلم يذنب إلي أحد سواي، لذا فقد عفوت عن زوجتي. أخذ الشاب يهذي بالكلام برهة قبل أن يعود إلى ذهوله واستغراقه، قبل أن تدخل الحجرة مرضعة ولده، فابتسم لمرآه وضمه إلى صدره وقبله بحنان، ثم انتفض فجأة وقال: أبعدوه عني، ربما لا يكون ابني، سلوا أمه عن أبيه من هو، واذهبوا به إليه. لا ألبس العار في حياتي وأتركه أثرا خالدا ورائي بعد مماتي. على صراخ الطفل المسكين فعاد أبوه يضمه إليه وهو يقول: لقد خلف لك أبوك اليتم وخلفت لك أمك العار، فاغفر لهما ذنبهما إليك، سواء كنت ولدي يا بني أم ولد الجريمة، فإنني قد سعدت بك حقبة من الدهر، فلا أنسى يدك عندي حيا أو ميتا. ثم بدأ ينزع نزعا شديدا ويئن أنينا مؤلما، وبدا الموت يخيم بظلاله الكئيبة على المكان. عندما دخلت الحجرة امرأة تلبس السواد ثم ركعت بجانبه وأخذت تقبل يده وتقول: لا تخرج من الدنيا وأنت مرتاب في ولدك، إني دنوت من الجريمة لكنني لم أرتكبها، فاعف عني يا والد ولدي، وادعوا لي أن ألحقك، فلا خير لي في هذه الحياة بعدك. ثم انفجرت باكية، فألقى على وجهها نظرة باسمة كانت هي آخر عهده بالحياة ومات، لتبقى قصته عبرة لغيره.